واتساب، انا معاكم فيديو جديد على قناه ديجيتال كتب. ده النهارده تعمل لايك شير سبسكرايب للشانل عشان يوصلك كل جديد. ده النهارده هحاول يكون في كورسات تحت اسفل الفيديو. لو انت حابب تتعلم توزيع موسيقى هندسه صوتيه تقدر تشوف تحت اعلانات الكورسات، تقدر تتواصل معايا، تحصل على برضو مكاتب خامات الات فلاتر كل حاجه مع الكورسات وملحقات كتير جدا مفيده. فخلينا نشوف فيديو النهارده مختلف تماما. فيديو النهارده جاي اقول لكم افضل واكبر واحلى مكتبه كواليتي وعدد اصوات وكل حاجة فيها حرفيا مختلفة. فيها غربي، تقدر كمان تخلي الغربي ده شرقي، يعني فيها آلات أصوات كتير جدا. كل دي في مكتبة واحدة بس على الكونتاكت. فهي مكتبة الكورج كرونوس. حرفيا كورج كرونوس هو من أكبر الكورجات وأفضل الكورجات في سوق الكورجات عموما. تمام. فيعتبر الأصوات دي كلها متاخدة بالظبط من كورج كرونوس، وكلها طالعة هنا في المكتبة دي. والمكتبة حجمها 76 جيجا. تمام. بس حرفيا فيها كل حاجة، فيها فوق 1500 صوت. تمام. فطبعا مكتبة احترافية جدا. أنا من أول ما استلمت المكتبة ديت جربت كل الأصوات. حرفيا الكواليتي حاجة تانية خالص، بعيد عن أي مكتبة تانية، بعيد عن معظم الشغل اللي الناس بتشتغله بالنسبة للكواليتي في الميلودي وكده. فخلينا نشوف دلوقتي. طبعا كل حاجة متقسمة برضه. لو انت حابب تحصل على المكتبة دي توصل معايا تحت أسفل الفيديو. تمام. سعر كويس جدا. فبرضو الصوت كلها متقسمة، يعني عندك هنا الكيبورد، عندك في 4 خانات بيانو، كل خانة فيها كمية أصوات. تمام. يعني كل حاجة بالتصنيف، يعني بالظبط أكنك شريت الأورج كرونوس. تمام. والأورج ده سعره حاليا هو أصلا مش متوفر في مصر، وفي أمريكا مش موجود غير مستعمل وقليل جدا. ممكن تلاقي منه قطعتين بالكتير قوي. وسعره تقريبا كان في حدود 105 ألف جنيه فيما فوق. في إصدار منه نازل، كان نازل زمان من فترة ب200 ألف. تمام. ده برضو الكوري كورنوس بس 2. ففي منه إصدار كوري كورنوس 1 2 3. 3 تقريبا ال3 منزلش مصر، وال2 وال1 ممكن نزلوا، بس معظم الناس اللي بيجيب الحاجات دي بيجيبها من بره، ما بتبقاش أصلا موجودة هنا. ما علينا، خلينا نشوف دلوقتي الأصوات مع بعض. الفيديو ده هيطول شوية، بس إيه، اعمل لايك للفيديو، اشتراك للقناة، شير الفيديو. لو انت حابب تحصل على المكتبة دي توصل معايا تحت أسفل الفيديو. يلا بينا نشوف الأصوات مع بعض. فرق الكواليتي حاجة جامدة جدا. وانا اصلا مش عارف اوريك من 1500 صوت. كده كده مش عارف اوريك ال 1500 صوت، لان الفيديو ممكن يطول. يعني انا اما جربت الاصوات كلها، مش كلها، ناقص كام اصوات كده ما جربتهاش، بس جربت معظم الاصوات. الموضوع خد معاه من 4 ل5 ساعات او من 3 ل5 ساعات. دي كلها البيانو. يعني انا ممكن اوريكم شويه من البيانو بعد كده نخش على اللي بعده، عشان ايه، البيانو لوحده اصلا فيه كميه. وده سينس اي بيانو.
اكيد برضو مش هوريك كل الاصوات، بس احنا يعني هنسمعكوا صوت مثلا كمان من هنا، بعد كده هننتقل اللي بعده. فينا ريل اي بيانو برضك. كل ده لسه في البيانو، وهنا ريل اي بيانو، وبعد كده في كالفي تقريبا او كلافي. هنا بقى اصوات تحسها يعني حاجة حقيقية جدا زيادة يعني. خلينا ننتقل على اللي بعده. خلينا نروح دلوقتي على الاورجان. في كورديون، يعني في كل حاجة، انت هتلاقي العربي الغربي الشرقي الهندي كل حاجة هتلاقيها موجودة هنا. في برضه سينسايزرز، بدات حاجات جامدة جدا تنفع أوي في الشغل الغربي، البيتس والميكسز. حتى في آخر ألبوم استخدمت برضه الآلة دي، اللي هو الكوركورونوس. خلينا بقى ننتقل على حاجات ايه تانية، انتوا كده عارفين، عشان اوريكم اهو كمية الأصوات. ده بيل، ده برضه أصوات زي جرز وكده، نفس التصنيف. أفريكان، صوت أفريقي، في كذا حاجة، وفي حتى درامزات. يعني انت حتى هتلاقي درامزات هنا أصلا، فإن انت هتلاقي برضه دي حاجات مختلفة شوية، هتلاقي أفريقية وكده، ما علينا. كميات سترينجز بقى، سترينجز دي حرفيا حاجة تانية خالص. في حتة تانية. دي هوليود.
طبعا يعني احلى حاجه في المكتبه دي الكواليتي. ان انا قارنت المكتبه دي بكذا اصوات تانية، فالكواليتي حرفيا طالعه من المكتبه دي بجد كأنك معاك كرونوس حرفيا. برضه ده بيوضح اكتر لما تيجي تلعب في تراك او ميوزك او ميلودي او موسيقى سينمائيه او ايا كان، ده كل ده بيوضح. احنا لو قعدنا نلعب على السترينجز اصلا ممكن نقعد كام ساعه كده. الصوت ده جامد قوي برضه. حتى شايفين الكواليتي. كواليتي تحس انك بتلعب حرفيا على اورج 5000 دولار، فاهم؟ بما فوق اصلا. غالبا نغير عشان في كتير قوي هنا، في حتى سولو، في فيولين سولو والكلام ده كله تقدر تلعب بيها برضو. وغير كده خلينا نجرب لكم حاجه كده بسيطه برضو. انت تقدر تشرق الحاجه دي. تخش كده على التاب هنا الاعدادات، بعد كده سكريبت، بعد كده البريسيت، فاكتوري، تونينج. دي حاجه احنا ضايفينها، لو مش عندك برضو تقدر تاخدها مع المكتبه. بس اول نسبه التاف والتونينج والكلام ده. دي بس تجربه، تيست يعني. نشوف اللي بعده. في فوكال هنا برضو، فوكالز وحاجات كتير يعني. انا عملت انجاز لما خلصت المكتبه دي مش خلصتها بس شفت معظمها في 5 ساعات.
حتى هنا عندك، هنا في تعديلات بسيطة زي مثلا دي فايبريشن. عندك الميديوليشن هنا. الميديوليشن مش بيركب هنا بس بيشتغل على حاجات تانية. هو هنا شغال، بيشتغل على كل آلة بطريقة معينة. في برضه ريفرب، في الكلام ده كله تاني تقدر تعدل برضه حاجات كتير. ده ريفرب. هلا بقى نشوف اللي بعد كده. فينا البراس، في سولو برضك وفي حاجات العادية مش السولو. في كميات، وانت تقدر تشوف ده بنفسك بعد ما تشتري المكتبة. بعد كده هنا في برضو آلات نفخ مثلا عندك زي الناي. يعني انا ممكن تقريبا مشوفتش انا الناي، يعني دي ممكن اول مرة اشوف الناي دلوقتي. حلو. حتى ممكن هنا نجرب مثلا نحط زي سترينجز مثلا ونجرب لكم على الاصوات، او مثلا حتى ريز بيز.
كل دي يعتبر براس. الحدود دي قريبة شوية من الصوت ده يعني. كلارنت هنا. سيبنا بقى من الحاجات دي، في حاجات تانية جامدة جدا، وهي الجيتارات الكواليتي بتاعتها حاجة بروفيشنال حرفيا. انت كأنك بتلعب، يعني مش بتلعب جيتار لايف، ده اجمد كمان من انك بتلعب جيتار لايف بالنسبة للكواليتي اللي هتسمعه دلوقتي. مش اول واحدة بس هي تاني واحدة، من اول تاني واحدة الكواليتي بتاعتها اجمد. ده طبعا بالنسبة لكمية الآلات اللي موجودة، فانت هتلاقي جيتارات مختلفة بكمية بنت لذينة، يعني حاجة فجر.
هنا كميات بقى جيتارات تانية برضو، ملفات تانية، عندك جاز جيتار، مش عارف ايه، حاجات كتير، الكتريك. في كميات، فخلينا نخلص كده الجيتارات، كميات كتير اهي. في تقريبا هنا الكتريك، في كذا الكتريك مش واحد بس. الكتريك جيتار واحد هنا. لا بعد كده نشوف اللي بعده، في بقى البيز. الكلام ده كله موجود برضو، موجود حاجات عظمة، بس في كمية كبيرة، فالفيديو كده ممكن يدخل، معرفش الفيديو دلوقتي في كام، بس هيدخل في الساعة وهيطول. زي ما انتم شايفين هنا في 3 قنات، كل قناة فيها كمية كبيرة أوي من البيز. في ريز بيز، في حاجات كتير أوي تنفع للراب، للكلاسيك، كل حاجة حرفيا. الأورج كله موجود هنا حرفيا، كورج كرونوس كله في المكتبة دي. حقيقي، مش يعني مش اللي هو اسم مكتبة مثلا كورج كرونوس، لأ، ده هو بجد. الأصوات كلها كده. انت حتى لو جيت تشوف أي كورج كرونوس هتلاقي معظم الأصوات الغربي الأصلية اللي بتنزل في الكورج، أول ما تجيبه هتلاقيها نفس الأصوات دي. لأن برضو كان معاه مكتبة قديمة على الكورج ترايتون، واول ما جبت الكورج ترايتون اكتشفت ان نفس الاصوات اللي في المكتبه كانت هي اللي في الكورج ترايتون، طبعا بالظبط. هنا السنس. كميه برضو هنا. اكيد مش هوريك كل ده لأن الفيديو هيخش في، مش مستعد اخلي الفيديو 5 ساعات. بس طبعا زي ما انتم شايفين الكواليتي تتكلم، كواليتي كده كده واضحه، توضح كل حاجه، توضح المكتبه جامده، محتاجه اي حاجه يعني. ده كده طبيعي، انا اول ما جبت المكتبه اشتغلت بيها 3 4 تراكات. طبعا برضو اللي يعرف كورج كرونوس كده عارف الكواليتي بدون ما يسمع. في هنا بقى فاست، في هنا ليد، في اس اف اكس، في درامز، في كل حاجه، كل حاجه موجوده. في هنا جي ام، دي بقى تجميعة اصوات، كميه بنت لذينه يعني، كميه بقى هنا ايه متخلصش. الكميه دي لسه مشفتهاش، فيها قانون، فيها شويه حاجات عربي، فيها غربي، فيها كل حاجه حرفيا. في درامز هنا، خلينا نشوف كده حته من الدرامز. يعني الدرامز بقى هنا في حاجات كتيره جدا، في هيب هوب، في كل التايبس اللي انت ايه ممكن تلعبها. في جاز، في اكوستيك، في الكتريك، في كل حاجه. حتى خلينا نجرب مثلا الهيب هوب هنا، بيديك الخامات كلها كده مرصوص، تقدر انت تلعبها.
كل حاجة بقى انت تقعد تقلب هتلاقي مختلفة بقى، ترانزات مختلفة، 3 ملفات مليانين ايه رمزات، وكل حاجة بتايب بقى، فاهم؟ فاعتبر بس كده ده كان فيديو النهاردة. لو انت حابب تحصل على المكتبة ديت تقدر توصل على تحت اسفل الفيديو. بس كده كان معكم ديجيتي كوم، كان ديجيتي 2، فسلام.